دونك كما قلنا ان استعمال الزمن ديال الاقسام تا هو طرا فيه تغيير. ان التلميذ كاين اللي تيقرا حصة هاد الاسبوع، السيمانة الاسبوع اللي جاي تيقرا عندك الجروب ديال داك القسم، الجروب الثاني. مثلا السيمانة تقرا عندك جروب الحصة الجاية جروب دو. يعني التلميذ ما كتشوفو على 15 يوم تقريبا. المهم ما علينا، هي ليسونسيال اللي تعرف ان ولاو على حساب كل منطقة. مثلا خدينا 6 الحصص قلناهم هما دي سيونس بريزونسيال يعني حضوريين، يعني غادي يكونوا كاملين هادو براتيك. تنحيدو منهم 2 حصص دو سيونس، السيونس الاولى ديال تيست اوبسيرفاسيون والسيونس الاخرى هي تيست فيلو. هادو 2 سيونس. ما تبقى ديك 01 02 03 04 هادو دي لوسون، متيبقاوش يتسموا دي سيونس ولكن تنسموهم دروس، يعني شي حاجة غادي نعلموها للتلميذ. هادو بريزونسيال. براتيك هنا اوبجيكتيف دي سيكونس. هنا قلنا كل سيكل تقدر يكون فيه 2 سيكونس تال 3 سيكونس. هنايا اختارنا سيكونس وحدة. مثلا connaître les différentes formes de course de durée ainsi que les filières énergétiques sollicitées. نوع modalité d'évaluation راه على حسب التوجيهات التربوية كيفاش نيفاليو داك لا كورس دو دوري. من ناحية هاد لي زوبجيكتيف تاع لي سيونس على حساب تيبقاو نسبيين على حساب كل بروف والكونتكست فين خدام، على حساب لونتوراج، على حساب النيفو ديال لي زيليف في ديك ليطابليسمون، على حساب المهم تيدخلو معايير اخرين. المهم ليسونسيال اللي تعرف انه كاينين 6 الحصص بريزونسيال. الاشارات تيست دوبسيرفاسيون في لا كورس دو دوري ديما كنديرو تيست ميني كوبر ولا كوبر. هادو هما اللي تيتسموا سيتوياسيون دو ريفيرونس. يعني الحصة الثانية هاد تيست ميني كوبر باغ اكزومبل فيه 6 دقائق، يعني بروف كيعبر واحد لابيست فيها مثلا 250 متر ولا على حساب لا ستركتور تاع ليطابليسمون. المهم تكون بيست وتعطيهم 6 دقائق وتيشوف شا غادي يديرو ليه من تور في ديك لابيست لمدة 6 دقائق. المهم كاين اللي فهم كاين اللي غادي يسمع وما غاديش يفهم. المهم الا درتي في غوشيغ تيست ميني كوبر تفهم مزيان. ندوزو لي سيونس اللي تيتسمى اوتو ابرونتيساج، يعني لي سيونس ديال التعليم الذاتي. يعني مثلا هاد القسم قلنا قسم فيه 40 تلميذ، وهاد القسم مقسم لدو جروب، كل جروب فيه 20. مثلا دخل عندك نهار الاثنين مع الصباح هاد القسم، خدمتي مع تيست اوبسيرفاسيون. اون فوا تكمل الحصة خصك تعطيهم غوشيرش، يعني يمشيو يقلبوا عليها. هادو هما التعليم الذاتي. مثلا هاد الحصة الاولى غتعطيهم هاد لا غوشيرش، الاولى مسرجوا ليا ديفينيسيون ديال لا في ام. يعني الحصة اللي غادي تشوفهم فيها غتخدم معاهم براتيك وتفيريفي معاهم واش جابوا لك داك لا غوشيرش، وتعاود تعطيهم عاوتاني غوشيرش. مثلا ولا تعطيهم شي قاعدة مثلا يحاولوا يقلبوا عليها. تقول لهم كيفاش نكالكوليو لا فريكونس كاردياك في الغوب، ولا انت توريهم لا ريغل تقول لهم يلا هادشي طبقوه على ريوسكم. الحصه الجايه كل واحد يجيب ليا لا فريكونس كاردياك في الروبو ديالو، يعني ملي يلا يفيق من الناس. وهكذا دواليك. هنا اللي كنشوفوا لي زوبجيكتيف
ديال هاد لي سيونس اوتو ابرونتيساج مثلا اللي كنت درت انا: être capable de calculer sa fréquence cardiaque maximale, calculer l'indice de masse corporelle et l'IMC et déterminer le poids idéal. يعني الحصة الأخرى اللي هي أوتو أبرونتيساج تعطيهم مثلا يعرفوا لي تيب دونديرونس et les recommandations de l'OMS يعني l'Organisation mondiale de la santé en matière de la pratique d'activité physique. هادو سوا البروف غادي يجيب دي فيشي يكونوا امبريمي يفرقهم على التلام، يكون بحال شي سيبور في هاد لي تيب دونديرونس و هاد لي ريكومونداسيون دو لوميس، يعطيهم ليهم يقراهم ولا يدير ليهم شي يصيفطهم ليهم على حسب كيفاش تيكومونيكا معاهم هاد البروف، واش عن طريق جروب فيسبوك ولا جروب واتساب على حسب، ولا يجيب ليهم دي بابي يفرقهم لهم على حسب كل بروف والخدمة ديالو. هنايا من ناحية هاد التيم هذا، هاد لي سيونس دوطو ابرونتيساج، تشوف التيم اللي بغيتي تخدم عليه. انا كنخدم كونيتر لي ديفيرون انديس pour élaborer sa propre programme d'entraînement. يعني كاع دوك لي زانديس اللي كيساعدو الواحد انه يبلانيفي لونطرينمون ديالو في هاد لاكورس دو دوغي، كتحاول تبينهم اليوم. هي لا فريكونس كاردياك فاش كتفيدنا في البلانينغ ديال لونطرينمون، لي ام سي علاش خصنا نعرفوها. المهم كل حاجه كتعطي السبب ديالها علاش خصنا نعرفوها. موداليتي ديفالياسيون يعني كيفاش غادي تيفاليي هاد لوطو ابرونتيساج. يعني التلميذ إلزامي عليه يكون عنده دفتر مثلا ديال 24 ورقة ولا ديال 50 ورقة باش يدير هاد البحوث، وانت فهاد موداليتي ديفالياسيون انك كتصحح دوك الدفاتر، ولا كتصحح دوك لي غوشيرش، ولا كتصحح داك البروجي اللي عطيتهم يصاوبوه باغ جروب ولا شي حاجة. هذا هو المضمون العام اون جينيرال. هنا لوبجيكتيف دو بروجي دو ليليف يعني مشروع التلميذ، يعني ان التلميذ من خلال هاد الحصص كاملين تيولي اكسبلواتي مثلا يستعمل لا فريكونس كاردياك ماكسيمال ديالو ولا بيان لا في ام ا. انا ملي تعرف في ام ا ديالو انا صافي تيولي عارف كيفاش يستعمل هاد البروغرام دونطرينمون انه بيتريني لانديرونس، وانت هادشي ديجا تكون شرحتيه للتلاميذ.